لا حشومه، عيب. هذه هي الفتنة الكبيره. حنا ما بغيناش الفتنه، حنا ضد الفتنه. حنا نردوا بكم بهذه الاتحاديه. خليونا الكره، خليوها الكره، الكره خليوها تجمع ما تفرقش. راه اللي يفرق هما السياسيين، خلوا بيناتهم يدبروا راسهم السياسه، بيناتهم متقاتلين تبروا راسهم السياسه. داكشي كبير علينا وما نعرفولوش. بصح حنا رانا في كره القدم، ما نلعبوش هاد اللعب ديال البزا والصخار. ما نجيوش حنا la fédération نقلعوا التصويره ديال المغرب، نقلعوا منا نستفزوهم منا باش يردوا علينا. ها ما ردوا عليكم، ها ولا la CAF فتح التحقيق في الامر ديال هادشي ديال la fédération، ديال السيد ديال la fédération. يعني انت عضو في la CAF وتخدم هكا، وكيفاش بغيت انت يجي واحد اخر من جهة اخرى حتى هو يلعب هذا اللعب ديال البزاوز؟ كيفاش وبغيتهم ما يردوش عليكم في المغرب؟ بغيتهم يتحملك ما يردش عليك حتى بحاجة؟ راك جاي لبلادي، خصني c'est normal، خصني نرد عليك. ان شاء الله النهار يوصل كاس افريقيا ديال الرجال، اكونوا كاع عادي خاوه ونضحكوا ونلعبوا وتفوت كاس افريقيا زينه، واللي ربح اللي ربح هذاك هو، والمنتخب المغربي بلادو يستحق يدير كاس افريقيا، عنده فريق قوي، وحنا نمشيو نشاركوا ونضحكوا عادي. اش مطلعين la tension والفتنة وضرب فيا نضرب فيك؟ راه حشومه كاع هادشي. وصلنا نقلعوا اسم المغرب غير باش نديروا الفتنة. هذا درت الفتنه، ها هي الفتنة طلعت لها la tension.